ايه؟ لا. مد ايديك لشوف. طالع لك شيء نزيل زتمك؟ حطيتي شيء عم تلتفي؟ لا. ابدا؟ لا ماني حاطة شيء. ما طلع لك شيء يعني. روحي. حاضر. يلا وين روحي لشوف. تفضل. طلع بابك. هلا اصلاب وبكون مأمن. ايوه، هزيت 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 مثل الكبال، مثل الأداة الأغنية اللي معه مصاري بتعندد وهيك من الدعاء. ايوه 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 ايوه، كمان كمان، خذ ريحتك، خذ ريحتك يا كبير، خذ ريحتك يا كبير. يا يا عملك شوي، عملك شوي، ادي حالك شوي، قوم لفوق، قوم على الكرسي، قوم. الهزاز ويقطع ساعتك، ما شفت اللي اقعد تنضرب عليه. لساني تبين من الوجهاء وحضرتك كم صارت هزة قلبت الدنيا، يقطعك ويقطع الهزة. تفضل تفضل يا كبير، تفضل تفضل، اهلا وسهلا، صلي. عفوا عفوا، صلي. يا ابو طيب عمالك طيب، لك شو بتعمل؟ لك لك بقطع عليك، بقطع عليك، شو بدي اسوي لك؟ منيح ما حدا بايدك انت حكيت. لا تجيب، ما تجيب لي هالكرسة، خدها من هون احسن ما كسرها على راسي. خليك تمشي الوزاهة يا من هون، خدها من هون، ما بدي اقعد عليه. تفضل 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 تفضل. بدي اعرف شو المناسبة حتى عزمته لابو سليم؟ بده البنت. كيف؟ ما نحن عاطين فيها قول لابن اخوك المهندس سمير. ولك هلا ما تعملي لي هذا على الوعد يا كمون. بعدين ابن اخي صحيح مهندس، بس يا مرتي افهميني، هذا واحد طفران ما معه لا يكسيه ولا يطعميه. انا بدي افكر بمستقبله ومستقبلي. روحي على شغلك، روحي. فكر، روحي. يمكن همي يا رب. شو ايدي؟ شو ايدي؟ يا اهلا. تفضل تفضل. اهلا اهلا وسهلا بأبا سليم. ولك ريتما ريتما تبلى هالوجاهة. ريت اتفضل اتفضل يا حبيبي. واندفس على السكت، فهمت؟ شوف يا سكلين. مور حبيبي. بدك تخلي لي صوتك واطي. واطي. كونه الكبير ابو سليم صوت العالي بيزعج له اذنه. فهمت عم حكي؟ بست له ايده ولا ما بسته؟ بسته. اسمع الكلمة وخليك مطيع يا تكلي. بأمرك. فهمت؟ تحت أمرك. عود حدي على السكت. انت تحت أمرك. تفضل تفضل. ايه تفضل لك ريت ما تبلع وجه، ما شاء الله ما شاء الله عليك، يغزي العين ما شاء الله. وين هي؟ مين هي؟ ليلى. ليلى هلا بتجي. ام ليلى، يا ام ليلى. شو في؟ قلبي بسرعة، قلبي. لك لك قلبي، شو عم تعملي عندك؟ قلبي سلمي على ابو سليم وجماعته. شو هذا يا فهمي؟ شو هالاستقبال هذا اللي بدون طعم وبدون نفس؟ نحن بنحتاج. امشوا يا شباب. عملك ابو سليم، افهمني، ابوس ايدك. في حدا بيستقبل حدا ببيته بيعمل له ايده هيك بيجره خلقته؟ هيك يا ابني، ابو سليم كبير بيستقبلوه هيك. تحت امرك، تحت امرك، بتموت يا ابو سليم، حقك علي. شو بدي اعمل اذا الله خلق لي وش لمرتي ناشف، وطول عمري طول عمري مسوت لي وشي. ان شاء الله ما تكون البنت طالعه لامها. ابدا، الطب الجرة على تمه، البنت طالعه لابوه. معلش، تفضل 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 تفضل. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. وين وين العروس؟ ليلى، ليلى. هيدا هوب زكسن، هوب زكسن. شو في مستر فهمان؟ معقولة أبو سليم القبيل قد الطال بتقدم له القهوة بالمقلة؟ يمكن غلطت بين الصينية وبين المقلة. اوعى تمد ايدك على المقلة لتعين هون. هون فلتية من ايدك لشوف. غلط مش معقول. لشو عم تقدمي بالمقلة؟ بس بدي علي. هيدا بده يكون يا فهمان ما عندهم صوينة. على كل من بكره يا فهمان بتجيب لهم 4 دزدينات فناجين قهوة، و4 صوينة، ودزدينتين كبايات، ودزدينتين صحون، ودزدينتين جاطات، وشوف شو عندهم، جيب لهم. وتلفزيون. تلفزيون. وفيديو. فيديو. وراديو. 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 وسيارة. سيارة. وسيارتين. سيارتين. ايه تفضل تفضل. قوم لك قوم. اقعد اندفت لتوف. ايه تفضل تفضل تفضل. هيك سيلي شوي، ايه سيلي، ايه قصدك تعمل حالك ما معك ولا احنا عم نحكي مع بعض؟ ماني شايف، ما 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 شو بلي؟ لك احكي، احكي لك كلمة بلت. كيفي؟ ماشي الحال. شو رأيك فيا؟ صراحة؟ ايه بصراحة. هلا ما وقت الصراحة، اتركونا من الصراحة. ليش يا سيد شكرا ما وقت الصراحة يا ابن ابو طراحة؟ خليها تحكي بصراحة. ايه طبعا طبعا لازم تحكي بصراحة. تفضل. ابو سليم. ايه انت شو معك شهادات؟ شهادات؟ معي شهادة سواقة وشهادة صحية. قصدي شهادات مدرسية. مدرسية؟ والله الأستاذ قال لي هيك اليوم إنه بدي أعطيك 4 شهادات شي جمعة زمان يخلصني منهم كلهم. ولك هلا ما وقت الشهادات، شو بدنا؟ الماسوري يلي معه ماسوري معه أكبر شهادة بالدنيا. الماسوري اليوم يا بنتي هي أحسن شهادات. بس ما تنسى يا سيد شكري الأستاذ قال اللي ما معه شهادة ولا بيقرأ ولا بيكتب مثل البهيم. ها؟ ايه ها؟ لك انا ما.